أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الله أكبر. سمع الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله
والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله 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 أكبر، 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 لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له، أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: إن لكل قوم عيدا وهنا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.